اللهم لك الحمد أنت رب العالمين ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ولك الحمد إياك نعبد وإياك نستعين لك الحمد الجميل ولك الشكر الجزيل ولك الثناء الحسن ولك الثناء الحسن ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مطيبا مباركا فيه لا أجر لقائله إلا رضاك اللهم لك الحمد بقلوبنا ولك الحمد بألسنتنا ولك الحمد بجوارحنا اللهم لك الحمد كما بلغتنا رمضان لك الحمد كما بلغتنا لك الحمد كما وفقتنا لك الحمد كما هديتنا وما كنا لنهتدي لولا أن هديتنا لك الحمد الذي ترضاه منا ولك الحمد الذي ترضاه عنا اللهم صل على سيد رسلك وخاتم أنبيائك وعلى آله وصحبه اللهم اغفر لنا قديم الذنب وحديثه اللهم اغفر لنا قديم الذنب وحديثه وظاهره وباطنه وأوله وآخره وسره وعلانيته يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نعوذ بك من خزي وكشف ستري ونسيان ذكري والانصراف عن شكرك اللهم أشغل قلوبنا بحبك وألسنتنا بذكرك وقلوبنا بحبك وألسنتنا بذكرك وجوارحنا بطاعتك وعقولنا بالتفكر في خلقك وآلائك اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك ونسألك قلوبا سليمة وألسنة صادقة ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم اجعل بلدنا هذا أمنا وأمانا ومأرزا للمؤمنين اللهم من أراده بمكر فامكر به ومن أراده بسوء فاجعل السوء يحيط به من كل جانب اللهم احفظ بلاد الحرمين الشريفين عزيزة بعز الإسلام حائزة على كل خير سالمة من كل شر يا رب العالمين اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى وفقهما لما فيه صلاح البلاد والعباد يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد اللهم واحفظ جنودنا على حدودنا اللهم من يحفظون أمننا فاحفظهم اللهم احفظهم وردهم إلى أهليهم سالمين ظالمين يا رب العالمين اللهم انصر إخوان المجاهدين في سبيلك في كل مكان قل لهم معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا
ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بدعاء الخير. عم الجميع بالرحمة والرضوان وعاملنا وإياهم باللطف والإحسان واجعل عاقبة أمرنا يا مولانا عندك العفو والصفح والغفران والعتق من النيران والعتق من النيران والعتق من النيران. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله